مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة تندرج ضمن سلسلة الحلقات التي خصصتها لجمهورية مصر العربية، والتي تتخصص بالمشاريع العظمى دون سواها في المجال الاقتصادي. ولقد ذكرت في الحلقات السابقة النهضة العظمى التي تحدث الآن في مجال البنية التحتية في الدولة المصرية، ثم تطرقت في الحلقة التي تليها حول التطور الهائل الذي حدث في مجال الطاقة. بعد أن كانت مصر دولة عاجزة طاقيا، أصبحت الآن من كبار المصدرين للطاقة في العالم. وفي هذا السياق تندرج هذه الحلقة والتي تعنى الاكتفاء الغذائي من المنتوجات الغذائية. وللأسف كانت مصر دائما تعاني في السنوات الفارطة من عجز فادح في المواد الأساسية الغذائية، يعني لا تحقق اكتفاءها الغذائي. وهذا بطبيعة الحال سوف ينعكس، وحقيقة هو انعكس على قرارها. فمن لا ينتج غذاءه بطبيعة الحال لا يملك قراره. لذلك هذا الأمر يعتبر بمثابة الأمن القومي الاستراتيجي للدولة المصرية. فالدولة المصرية ليست دولة حديثة أو دولة ليس لها وزن في المنطقة، فهي دولة لها 7000 سنة حضارة، وهي الدولة التي علمت العالم كيفية الزراعة، وهي من الدول القلائل التي طورت هذا المجال قديما وكذلك حديثا. وفي ظل الضغوطات المتعلقة بمجال الزراعة في الدولة المصرية، خصوصا وأنه أكثر من 90% من الأراضي المصرية عبارة عن صحراء جرداء، بالإضافة إلى معضلة المياه، فأكثر من 90% من الموارد المائية للدولة المصرية متأتية من نهر النيل، والتي تقدر كميتها سنويا بحوالي 55 مليار متر مكعب. وهذا بطبيعة الحال ليس بالرقم الضخم، خصوصا إذا عرفنا أن التطور العمراني والتطور السكاني في الدولة المصرية يشهد تضخما متسارعا. فالدولة المصرية الآن فيها أكثر من 100 مليون مواطن مصري، وفي بضع سنوات قليلة سوف يصل إلى 130 مليون مواطن مصري في غضون حوالي 10 سنوات القادمة فقط. وهذا بطبيعة الحال يرهق الدولة المصرية. وفي ظل شح الموارد المائية سوف يكون هنالك معضلة كبيرة في كيفية الزراعة وفي كيفية تدبر الموارد المائية للشعب المصري، بالإضافة إلى معضلة الزحف العمراني على الأراضي الزراعية. فيكفي أن نذكر أن في منطقة الدلتا لوحدها قد التهمت المباني العشوائية والزحف العمراني عموما أكثر من 500,000 فدان قابل للزراعة. وفي ظل كل هذه الضغوطات، هل يمكن أن نتكلم عن تحقيق الاكتفاء الغذائي في دولة مثل الدولة المصرية؟ حقيقة هذا بالأمر الصعب، ولكن الإرادة السياسية في الدولة المصرية والحوكمة الرشيدة في مجال الزراعة يمكن أن تخلق المعجزات. وهذا ما سوف نشرحه في هذه الحلقة، والذي سوف نتكلم فيه عن مجال الزراعات وتوسيع الرقعة الزراعية للدولة المصرية، بالإضافة إلى أهم المعطيات حول الإنتاج النباتي والحيواني والسمكي في الدولة المصرية، وكيف تصرفت الدولة المصرية في معضلة مياه الري، والعديد من الأسئلة الأخرى التي سوف نجيب عنها بعد هذا الانترو. وبناء على ما سبق ذكره في مقدمة هذه الحلقة، أدركنا أعزائي المشاهدين أن الأراضي القابلة للزراعة الآن في جمهورية مصر العربية لا يمكنها أن تسد
احتياجات سكانها الحالية، فما بالك إذا تطور عدد السكان في السنوات القليلة القادمة، وبالتالي سوف يؤدي هذا إلى تفاقم العجز على مستوى الأمن الغذائي المصري. لذلك كان لابد من التوسيع والترفيع في المساحة الإجمالية القابلة للزراعة. وحتى نعرف حجم الإنجازات التي تحدث الآن في الدولة المصرية يجب أن نعرف ماذا حدث قديما. فلقد كانت مصر في سنة 1970 فيها حوالي 6.5 مليون فدان قابل للزراعة، أما في سنة 2010 فأصبح حوالي 8.5 مليون فدان، يعني بزيادة تناهز 2 مليون فدان في 40 سنة فقط. ورقم 2 مليون فدان ليس بالرقم الهين في ظل الضغوطات التي تشهدها الدولة المصرية في مجال الزراعة. والحكومة المصرية الحالية تخطط لاستصلاح أكثر من 4.5 مليون فدان في السنوات القليلة القادمة، يعني تريد أن تزيد نصف المساحات القابلة للزراعة الحالية ليصل حجم إجمالي الفدادين الذين يمكن زراعتهم في الدولة المصرية إلى حوالي 13 مليون فدان. وهذا بطبيعة الحال يمكن أن يساهم بدرجة كبيرة في تحقيق الاكتفاء الغذائي للجمهورية المصرية. ويتجلى هذا التوسيع في بعض المشاريع الضخمة، من أبرزها مشروع الدلتا الجديد أو فيما يعرف بمشروع مستقبل مصر، والذي يخطط لإضافة أكثر من 1,000,000 فدان، بالإضافة إلى مشروع تشكى الخير والذي يخطط لاستصلاح أكثر من 540 ألف فدان كمرحلة أولى، ثم إمكانية بلوغه إلى 1,000,000 فدان. كذلك بعض الأراضي في منطقة سيناء والتي يمكن أن يصل فيها استصلاح الأراضي إلى أكثر من نصف مليون فدان، بالإضافة إلى بعض الأراضي المجاورة للأراضي الزراعية على امتداد نهر النيل، والذي حتما سوف يؤدي إلى تضخم الإنتاج الزراعي. وعلى سبيل الذكر لا الحصر، فمشروع مثلا تشكى الخير لديه بنية تحتية عالمية، فبمجرد انطلاق المياه من بحيرة ناصر، نظرا لأنها المصدر الرئيسي لتغذية هذه الأراضي التي سوف يتم استصلاحها، فيوجد في مقدمة هذه البحيرة أكبر مضخة هيدروليكية في العالم لضخ مياه البحيرة عبر قناة الشيخ زايد، والتي تمتد على عشرات الكيلومترات، والتي فيها مضخات وفيها محطات للطاقة وطرمبات يعني بأحجام وأشكال متنوعة، بالإضافة إلى البنية التحتية المتمثلة في الطرقات وفي مد الكهرباء وما إلى ذلك من الوسائل التي سوف تحقق الإنتاجية العالية وتضمن استمرارية هذه الحقول في المستقبل. وما يميز هذه المشاريع العملاقة هو استعمال التكنولوجيا، فنجد الاستعمال المكثف للطائرات بدون طيار والمراقبة عبر الأقمار الصناعية للتطورات التي تحصل في أغلب المزارع الحديثة للدولة المصرية، وهذا بطبيعة الحال سيكون له بالغ الأثر في المردودية والإنتاجية لهذه الحقول. كذلك لا يمكن أن نغفل أحد أهم المشاريع التي يتم إنجازها الآن في الدولة المصرية فيما يعرف بمشروع 100,000 صوابئ الزراعية، أو فيما يعرف كذلك بالبيوت المكيفة. وهذه البيوت سوف تختص بأنواع معينة من الزراعات فيما يعرف بالخضر والغلال، وهذه الصوابئ الزراعية سوف يكون لها بالغ الأثر في تحقيق التنوع للإنتاج الفلاحي في الدولة المصرية، وليس فقط الإنتاج بكمية مرتفعة بل وكذلك التنويع، يعني كما ونوعا. كذلك سوف تشهد مصر نموا في بعض المنتوجات
الفلاحية التي تحقق فائضا فيها مثل البرتقال. فنجد أن الدولة المصرية هي من كبار مصدري البرتقال في قارة إفريقيا، وسوف تتدعم مكانتها بإنتاجها لعدد لا محدود من بعض المنتوجات الأخرى، مثلا منتوجات التمر. فلعلمك عزيزي المشاهد، فالدولة المصرية الآن بصدد إنجاز أكبر واحة للنخيل في العالم بعدد نخيل يتجاوز 2.5 مليون نخلة في واحة متكاملة. تخيل معي عزيزي المشاهد أن مصر تبني أكبر واحة من حيث النخيل، فيها أكبر مضخة لدفع الماء من بحيرة ناصر. كذلك في هذا السياق نجد أن مصر تبني أكبر مصنع للعالم لإنتاج السكر، والذي فيه كذلك أكبر صومعة تخزين لإنتاج السكر الأبيض في العالم. وهذا المصنع لوحده سوف يحقق الاكتفاء الذاتي من مادة السكر في الجمهورية المصرية. وسيكون هذا المصنع متخصصا في سكر البنجر، والذي يتم زراعته على نطاق واسع في الدولة المصرية. فالإنتاج السنوي للدولة المصرية حوالي 2.4 مليون طن، بينما الاستهلاك المحلي حوالي 3.2 مليون طن، يعني هنالك عجز بحوالي 0.8 مليون طن، وهذا بطبيعة الحال ليس بالرقم الهين. وهذا المصنع لوحده سوف يوفر 0.9 مليون طن، أو في حدود 950 ألف طن من السكر، بقرابة تقريبا يعني مليون طن يعني من السكر لهذا المصنع لوحده، والذي سوف يحقق الاكتفاء الذاتي من مادة السكر، بالإضافة إلى أنه سوف يساهم في تشغيل أكثر من 200 ألف عامل مصري بطريقة مباشرة أو غير مباشرة، وذلك عبر زراعة القصب السكري حول الأراضي القريبة من المصنع في منطقة المنيا، والذي سوف يكون له بالغ الأثر في إحياء هذه المنطقة وفي توفير موارد الشغل لشباب هذه المنطقة. فمثلا الذي سوف يزرع هذه المحاصيل سوف يستفيد، والذي سوف يبيع الأدوية والمواد التي سوف تستعمل لمداواة هذه النباتات سوف يستفيد، وكذلك من سينقل هذه البضاعة من الحقل إلى المصنع، وهذا بدوره سوف يكون سلسلة متكاملة من أجل تشغيل شباب المنطقة. وفي هذا السياق نجد كذلك أن الدولة المصرية تريد رفع إنتاجها من الحبوب، وأقصد بالحبوب يعني القمح، الشعير، الذرة، وحتى الأرز وما إلى ذلك من المواد الأساسية للشعب المصري، والتي للأسف الدولة المصرية تنتج أقل من 50% من احتياجاتها من هذه الأصناف، والتي تهدف الآن إلى رفعها إلى أكثر من 75% إذا حصل وتم استصلاح 4.5 مليون فدان الذين ذكرتهم. وهذا بطبيعة الحال سيكون له بالغ الأثر للاقتراب من تحقيق الاكتفاء الذاتي في مجال الحبوب. ولا ننسى كذلك مجال الثروة الحيوانية والسمكية بصفة خاصة، حيث نجد أن الدولة المصرية قامت بعديد المشاريع للاستصلاح السمكي، وعلى رأسهم مشروع الإسماعيلية ومشروع شرق بورسعيد ومشروع كفر الشيخ، ولا ننسى مشروع الفيروز، والذي لوحده يشغل حوالي 10,000 مواطن مصري بطريقة مباشرة وغير مباشرة. وهذا المشروع فيه حوالي 4,000 حوض للسمك، وبطاقة إنتاجية تتجاوز مئات الآلاف من الأطنان من الأسماك ومن الجمبري وما إلى ذلك من المنتوجات البحرية. وهذه المصانع ما يميزها هو الترابط المعلوماتي بينها من أجل تنظيم الإنتاج وتزويد السوق المحلية بأهم المنتجات الاستهلاكية من الأسماك وما إلى ذلك من المنتوجات البحرية. وبطبيعة الحال هذا سوف يقلص فاتورة الاستيراد من المنتوجات السمكية، وسوف يعطي
قوة حقيقية وقوة تدفع بالاقتصاد المصري من أجل تحقيق مزيد التقدم في المستقبل. ومن أبرز نقاط قوة هذه المزارع السمكية أنها تأتي ضمن منظومة متكاملة للإنتاج، فنجد أن هنالك مصانع للأعلاف ومصانع للتغليف ومصانع للثلج، بالإضافة إلى وجود محاضن للتفريخ للأسماك والجمبري وباقي المنتوجات البحرية الأخرى. يعني تقريبا كل الظروف ملائمة للإنتاج والتصنيع في منطقة واحدة، بالإضافة إلى كما ذكرنا سابقا إلى وجود منطقة متكاملة من أجل تنظيم الإنتاج والتحكم في حجمه وفي المناطق التي يمكن التصدير لها. هذا بطبيعة الحال يعطيكم فكرة عن أهمية مشاريع الاستصلاح السمكي، والتي سوف تحدث نقلة نوعية في تحقيق الاكتفاء الغذائي من الأسماك للشعب المصري. وهذا بطبيعة الحال سواء آجلا أم عاجلا سوف يتم بإذن الله. بالإضافة إلى هذا نجد قصة مشابهة في مجال اللحوم البيضاء، فلقد تمكنت مصر أخيرا من تحقيق الاكتفاء الذاتي في مجال اللحوم البيضاء، ونقصد بها لحوم الدجاج والسمان والحمام وما إلى ذلك، يعني الطيور بصفة عامة، وذلك بعد أن كانت تحقق عجزا في السنوات الفارطة. وللأمانة التاريخية فلقد وصلت مصر في تاريخها سنة 2006 إلى تحقيق الاكتفاء الذاتي من اللحوم البيضاء، ولكن بعد ذلك التاريخ حينما حصلت أزمة إنفلونزا الطيور حدثت مجزرة كبيرة، أو فيما يعرف بالوباء الكبير الذي حدث للطيور، فحققت مصر عجزا من حيث المنتوجات في اللحوم البيضاء. ونحمد الله أنها تمكنت مؤخرا من تحقيق الاكتفاء الذاتي، وكذلك الاكتفاء الذاتي من البيض. ويقدر عدد الدواجن في الدولة المصرية حاليا بحوالي 1.5 مليار دجاجة، وهذا الرقم يمكن أن يرتفع إلى 2.2 مليار دجاجة إذا تم تلقيح الأمهات من الدواجن في الدولة المصرية الموجودة حاليا، وبالتالي يمكن رفع الإنتاج متى أرادت الدولة المصرية ذلك، وهي الآن تحقق الاكتفاء الذاتي ولديها فائض بسيط نحو التصدير للدول العربية المجاورة لها. ويقدر نصيب الفرد المصري سنويا من لحوم البيضاء بحوالي 21 كيلوغرام و900 جرام سنويا، بالإضافة إلى أن متوسط استهلاك المواطن المصري للبيض يقدر ب130 بيضة سنويا، وهذا بطبيعة الحال رقم يدل على اكتفاء ذاتي وعلى تمتع الشعب المصري بهذه المنتوجات، وهي خير بلادهم كما نقول نحن في تونس. ويمكن للدولة المصرية في ظل الشراكات العربية مثلا مع دولة السودان أن تزرع فيها الذرة وبعض المنتوجات العلفية من أجل تحقيق نمو أفضل للدواجن فيها، ويمكن أن تكون حقيقة مصدرا لتصدير اللحوم البيضاء لكل دول العالم العربي في صورة تكاملها مع جارتها السودان. وهذا مشروع يمكن أن يتحقق بين الدولتين. فلا ننسى في الحلقة الفارطة حينما ذكرت التكامل الاقتصادي بين مصر والسودان في مجال الطاقة، حينما ذكرت أن مصر ستصدر الطاقة إلى الدولة السودانية التي تحتاجها في هذه الأزمة التي تمر بها. كذلك أقرت وزارة الزراعة بأن الدولة المصرية فيها 6.5 مليون رأس من الماشية فيما يعرف بالأغنام والبقر والمعيز وما إلى ذلك، وهذا الرقم حقيقة لا يقارن مع دول مثل السودان التي فيها حوالي 60 مليون
رأس من الماشية أو أثيوبيا التي فيها 70 مليون رأس من الماشية، ولكن هذا وفق المعطيات المتوفرة للدولة المصرية، والتي حقيقة قامت بترفيع هذا الرقم مؤخرا. مثلا نذكر زيادة في عدد الأبقار والجاموس ب 221 ألف رأس في الثلاث أو 4 سنوات الفارطة، لتصل إلى نسبة اكتفاء تتجاوز 57%، بالإضافة إلى وجود مشروع البيتيلو والذي سوف يحقق في سنة 2025 حوالي 65%. وأنا يمكن أن أقول أنه يمكن للدولة المصرية أن تصل إلى أكثر من 80% وتتوقف عن استيراد اللحوم الحمراء، وهذا سوف ينعش الاقتصاد المصري أكثر وأكثر. وبما أن الأراضي المصرية أغلبها من الصحراء، كان لابد من توفير موارد مائية مهمة من أجل ري وسقاية هذه المنتوجات والأراضي الفلاحية الجديدة. ونلاحظ أن مثلا مشروع توسعة بحيرة ناصر، والتي يمكنكم أعزائي المشاهدين مشاهدتها من الخريطة المصرية، وهي في جنوب مصر، وهي من أكبر البحيرات العذبة في العالم. وكانت هذه البحيرة تحتوي على 162 مليار متر مكعب من المياه العذبة، وبعد التوسعة الأخيرة وصلت طاقة استيعابها إلى حوالي 194 مليار متر مكعب من المياه العذبة. وتطمح مصر لتوسيع هذه البحيرة لتتجاوز أو تصل إلى 300 مليار متر مكعب، وتكون أكبر بحيرة عذبة في العالم. وهذا بطبيعة الحال سيتيح للدولة المصرية زراعة مساحات أكثر في الصحراء واستصلاحها نظرا لتوفر مياه الري، بالإضافة إلى إمكانية زيادة عدد السدود حول هذه البحيرة وزيادة الطاقة الكهربائية. بالإضافة إلى كل هذا يلعب هذا المشروع دورا محوريا في ردع أي تهديد للأمن القومي المصري، ففي حال حدوث كارثة لا قدر الله عبر هدم سد النهضة أو حدوث هذا الأمر بطريقة مفتعلة، سوف يستغرق وصول مياه من أثيوبيا إلى مصر حوالي 16 يوم، وبالتالي يمكنها التصرف في المياه التي ستأتي من أثيوبيا إلى مصر، وذلك عبر هذه البحيرة. وبالتالي تتجلى أهمية هذا المشروع في الأهمية الاستراتيجية والأمن القومي للدولة المصرية، وأهمية زراعية، وكذلك أهمية بيئية، نظرا لأن هذا المشروع يمكن أن يخلق مناخا جديدا في جنوب الدولة المصرية ويحوله من مناخ الصحراء إلى مناخ معتدل، نظرا لتوفر المزروعات فيه على مئات آلاف الفدادين من الأراضي الزراعية. وبالإضافة إلى توسعتها لبحيرة ناصر، قامت الدولة المصرية بأحسن استغلال لمياهها المستعملة، والتي تقدر بحوالي 20 مليار متر مكعب من المياه المستعملة، وهي تستعمل الآن بشكل رئيسي في زراعة المنتوجات الفلاحية داخل مصر، بالإضافة إلى حفر العديد من الآبار والتشجيع على تخزين مياه الأمطار. بالإضافة إلى كل هذا نجد أن الدولة المصرية تستثمر في الأبحاث، فنجد مدرسة الأبحاث بالفيوم والتي تختص بالبحوث في المجال الزراعي والبذور ومعالجة البذور واكتشاف الأمراض وتحقيق نسبة إنبات أعلى ونسبة إنتاج أكثر، وهذا بطبيعة الحال يدخل في مجال الصناعة الزراعية. وبالإضافة إلى كل هذا نختم ببناء البورصة السلعية بمدينة بدر بمحافظة البحيرة، والتي ما زالت بصدد البناء إلى الآن، ومن أهم مميزاتها أنها سوف تقضي على احتكار الأسعار، نظرا لأنها سوف تضبط أسعار الخضروات والمواد الفلاحية داخل الدولة المصرية، وهي أول مشروع من نوعه داخل مصر.
ومن مميزات هذا المشروع أن فيه منطقة يتم تحديد فيها إذا كان المنتوج الزراعي ذلك يوافق المعايير العالمية للبيئة والجودة ونوعية المنتوج وما إلى ذلك، وهذا بطبيعة الحال سوف يدعم فرص إمكانية تصدير المنتوجات الزراعية المصرية نحو العالم، نظرا لأن هنالك هياكل قانونية مختصة في ضبط هذه المعايير ومطابقتها مع المعايير العالمية. وبطبيعة الحال هذا سيجعل الدولة المصرية ليس فقط تحقق الاكتفاء الغذائي، بل يمكن أن تكون مصدرا مهما للمنتوجات الفلاحية، وخصوصا نحن نعلم أن الدول المجاورة لمصر كلها تقريبا هي تحقق عجزا غذائيا في العديد من المنتوجات الزراعية والفلاحية. ويجب أن لا ننسى دور الصناعة في تحقيق الاكتفاء الغذائي للدولة المصرية، فلقد تم مؤخرا تصنيع أكثر من 34 سفينة للصيد البحري ضمن خطة متكاملة تشمل 100 سفينة للصيد البحري، وهذا بطبيعة الحال سوف يدعم أسطول الصيد في الدولة المصرية، وبالتالي سوف ترتفع المردودية من المنتوجات البحرية. وتعمدت أن أضع هذه المعلومة في نهاية هذه الحلقة لأنها سوف تربطنا بالحلقة القادمة، وهي مجال الصناعة. فبعد أن تعرفنا على أهم المشاريع التي تقوم بها مصر في مجال الزراعة، حان الوقت حتى نعرف أهم المشاريع في مجال الصناعة، وهذا ما سوف نشاهده في الحلقة القادمة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وكالعادة موعدنا كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.